بأصعب اللحظات بنتذكر دائما إنه في ضوء جوا كل واحد فينا ما بينطفى قد ما اشتدت العتمة. أسوأ لحظة عشتها بحياتك شو كانت؟ أوه، يبقى واحد يكذب علي لما تركوني أولادي ومرتي، لما توفوا أهلي، لهم أبوي وأمي ورا بعض. اليوم طلعت مرتي. يوم إصابتي، أنا مصاب حرب. دخلت طلعة من هون طلعت من راسي. وقت توفى والدي. أصعب لحظة بحياتك؟ شو حسيت وقتها؟ نمت فقت لقيت عندي عيلة بكاملة مسؤول أنا عنها. شي صار فينا ما في يعني وصف. لا كان معي مصاري، كنت بحاجة مصاري وما كان معي مصاري. يوم كنا بالطيارة رايحين على أستراليا وتقريبا بدها تقع على الطيارة، كانت تضرب الواحد ما بيطلع منه دملة. كان عندي طفل أخذته بإيدي على المشفى، رجعت من دونه. عندي بيت عند الله خريب. لحظة تركت بيتي. لما أولادي سافروا هاجروا من هالبلد.